السلام عليكم، اهلا بكم يا جماعه مع قناه هاي تكنولوجي. النهارده هنتكلم عن الغساله ال جي موتورها دايركت درايف. وطبعا الموتور ده اللي ما يعرفوش بيكون موتور في الحله بدون سير. تمام. فهنشوف مع بعض طريقه تغيير البلي. الاول دلوقتي هنعرف ازاي نعرف نحدد ان البلي هو اللي فيه المشكله. بيكون معايا صوت خشن لما بلف الحله كده يمين او شمال او ساعه العصر. ولو شفت كده بحرك الحلة بايديا بسحبها كده. شايفين البوش؟ شايفين؟ مش مظبوطة ولا ثابتة في مكانها. تمام. فياريت تتابعوا الفيديو معانا للاخر. ياريت تشتركوا في القناة. يعني دعمونا بأقل حاجة باللايك والشير يا جماعة والاشتراك. ده يعني انا ما بطلبش منكم كتير. الموضوع متعب وهتشوفوه بنفسكم. هنشوف دلوقتي بنفك الغسالة ازاي. هنفك الاول السقف بتاع الغسالة. اللي ما عملش اشتراك يا جماعة يشترك. دي لو قناة مغني تافه ولا اي حاجة ملهاش لازمة بنلاقي فيها اشتراك ومشاهدات بالملايين. انتوا هتشوفوا التعب اللي احنا بنتعبه علشان نضيف لكم معلومة حتى لو مش هتشتغل وتعملها بنفسك. هتاخد فكرة عشان اللي يجيلك يشتغل في البيت ما يضحكش عليك. تبقى عارف تقدر تعبه ازاي، عارف بيعمل ايه، بيشتغل ايه، بيعمل صح او بيعمل غلط. تمام. فياريت اقل تقدير تشتركوا وتعملوا لايك للفيديو. بنفك دلوقتي الظهر بتاع الغسالة. تمام. هنشوف دلوقتي يعني ايه موتور دايركت درايف دلوقتي لما نفك الظهر. ده الموتور يا جماعة معانا. شايفين شكل الموتور عامل ازاي؟ على شكل اسطوانة راكبة في ظهر الحلة مباشرة. لا في سير ولا في موتور من تحت ولا اي حاجة. والموتور ده يميزه ان هو موفر للكهرباء وملوش صوت ساعة ما بيشتغل، غير المواتير العادية يبقى ليها صوت صفارة دلوقتي. تمام. هنفك مع بعض الغسالة واحدة واحدة. شايفين الوصلات دي بتاعت المية، وادي عندنا الكرتون بتاع الليفل. هنفك الوصلات دي واحدة واحدة ونحرر الحلة ونطلعها وبعد كده نشتغل ونوريكم طريقة فك البلي وعمل عمرة بلي للغسالة بالكامل للمساعدين. كل ده هيتفك. تابعونا لآخر الفيديو واشتركوا معنا في القناة. دلوقتي هنفك الوش بتاع الغسالة لأن ده هو المكان اللي بنقدر نطلع منه الحلة. تمام. بنفك المسامير بتاعة لوحة التحكم بتاعة الكارتة. المسمارين دول اللي ماسكين درج المية أو درج المسحوق. تمام. الدرج المسحوق معانا اتحرر اهو. هنفك دلوقتي الوش بتاع الكارتة. الوش معانا بيكون كبس، وعلى حسب الغسالة يا جماعة مش مقياس. في غسالات بيبقى فيها مسامير، في غسالات بتبقى كبس. فمش كل الغسالات بتكون نوع واحد يعني. كل حد قدامه غسالته بيفكها بالطريقة المناسبة لغسالته، بس بيشغل دماغه علشان خاطر ما يكسرش المسمار يكون في مكان مش شايفه، ويحرر المسامير كلها. انا بالنسبه لي الغساله بتاعتي الوش ده كليبسات كله ما عدا المسمارين بتاع درج المسحوق. فانا اهو فكيت المسمارين وفكيت الكليبسات. ماشي. دلوقتي دي الضفيره بتاعت الكارتة بفكها. طلع معايا الكارتة بتاعت الغسالة زي ما احنا شايفين كده. تمام. هنبدأ دلوقتي ان احنا نفك وش الغسالة. وش الغسالة بيكون فيه 4 مسامير ماسكينه من الجناب. هنفكهم مع بعض دلوقتي. هنفك دلوقتي المسمار اللي هو ماسك وش الطرمبة علشان نشيل الوش ده خالص، عشان المسامير اللي ماسكة وش الغسالة
ورا البلاستيك ده، ورا الوش البلاستيك ده. تمام. الوش ده معايا برضو كبس. في غسالات بتعوز تحرك الوش يمين او شمال عشان يفك معاك يمين او شمال، ده لا. عشان نبقى عندنا فكرة يعني. ادي مسمار اهو، ومسمار الناحية التانية. هنفك المسمارين دول مع بعض. ماشي، عشان وش الغسالة يطلع معايا. فكينا الاربع مسامير. معانا السوستة اللي ماسكة الكاوتشة بتاعت الغسالة، بنفكها كده وبنسحب الكاوتشة بالراحة. جوان الباب ده بنطلعه بالراحة كده عشان ما يتقطعش. تمام. لان ده هو اللي بيعزل المية فما يحصلوش اي مشكلة. وبنرفع الوش معانا كده. الوش طلع بتاع الغسالة. بنفك السوكت بتاع لوك الباب علشان نبعد الجزء ده خالص عشان نعرف نتعامل معاه. تمام. زي ما شايفين كده فكناه. بنشيل الجزء ده كده خلاص. تمام. ونبدأ نتابع مع بعض تكملة فك كل أجزاء الغسالة. هن- هنبدأ نفك الوصلة بتاعة الترومبة والمساعدين، الكلام ده كله مع بعض. بنفك الحديدة دي عشان نعرف بعد كده نطلع الحلة. تمام. وادي خرطوم الليفل. ناخد بالنا بس كل حاجة نفكها عارفين فكناها منين عشان نرجعها تاني في مكانها. تمام. بنفك الخرطوم بتاع المية ده اللي بياخد المية من درج المسحوق للحلة. وبنرفع الدرج ده لورا كده بعد ما تمام زي ما احنا شايفين. نفك الخرطوم ده كمان. فكينا الخرطومين. بنرفع الدرج. دلوقتي فاضل معانا فك المساعدين والوصلات اللي تحت. بعد ما فكينا الوصلة بتاعت الترمبة اللي تحت وفكينا المساعدين. تمام زي ما احنا شايفين الحلة كده. بس انا نسيت معلش افك الوصلات بتاعت الهيتر من ورا. المفروض كنت فكيتهم في الاول بس انا نسيت. افك المسامير اللي ماسكة السلك اللي نازل لهم. بعد كده معايا السلوك بتاعت الهيتر اهيت والحساس. بفكهم خالص كده. تمام. معايا الحلة اتفكت من الغسالة. فاضل معايا بس السوكتات اللي داخلة للموتور. بنبدأ بعد كده نفك الموتور. معانا بيبقى 17. انا المسمار بتاع الغسالة 17. المسمار ده بيكون ماسك شوية فمعاه بالراحة واحدة واحدة كده بنفكه. ناخد بالنا من السوكتات بتاعة الموتور علشان ما نخبطش سوكت ولا حاجة ونبوظ الدنيا. ماشي اهو زي ما احنا شايفين واحدة واحدة. والحمد لله المسمار اتفك معانا. بعد كده بنطلع العضو الدوار لان الموتور فيه قطعتين. قطعة دوارة وقطعة ثابتة او قطعة متحركة وقطعة ثابتة. بنطلعها بالراحة بايدينا كده مش بمفك ولا باي حاجة عشان الملفات اللي تحت. ده الدوار اللي بيتحرك وبيحرك الغسالة. زي ما احنا شايفين ده الجزء الثابت. الملفات بتاعة الكهرباء الثابتة في
في ظهر الحل. بنفك السوكيتات بتاعة الموتور عشان ما يحصلهاش اي مشكلة. زي ما احنا شايفين كده بالراحة بنطلع السوكيتات. الغسالة دي تعبتني خالص لان كانت صحابها يعني مهملين فيها لدرجة كبيرة. زي ما احنا شايفين المية والصدى اللي نازل منها، يعني المفروض كانت تتعمل من زمان خالص يعني، بس هما سكتوا عليها فترة طويلة، وده غلط يا جماعة. ممكن ان يحصل مضاعفات ونحرق الموتور وندخل في تكلفة اكبر ما احنا كنا عاملين حسابنا يعني. فالافضل ساعة يعني في بداية المشكلة، لما نلحق المشكلة في بدايتها بتبقى اخف شوية. بنفك بعد كده المسامير بتاعة الجزء الثابت، مربوطة بمسامير 10. بنفكها مع بعض. منظر الصدى والمية اللي نازل زي ما احنا شايفين كده فظيع. يعني تخيلوا لو كانت يعني نزلت اكتر من كده، او الفترة طولت عن كده، كان الموتور اتحرق. الموتور ده عامل شيء وشيء وشويات يعني غالي. فيا ريت يا ريت بناشد كل الناس اللي عندهم مشكلة في اي جهاز يلحقوها في الاول، ما يفضلوش ساكتين عليها لغاية ما تجيب اخرها. ده غلط طبعا. اللي لسه ما عملش اشتراك يا جماعة، الزرار تحت مكتوب عليه اشتراك لونه احمر كده او سبسكرايب، يا ريت تضغط عليه وتعمل لنا لايك للفيديو. كده المسامير كلها تمام. فكنا كل المسامير. بنبدأ نطلع الموتور. بناخد بالنا يا جماعة من اتجاه التركيب. ده مكان السوكت، بيبقى تحت عند الهيتر كده في وش الهيتر. تمام. ده اتجاه التركيب علشان محدش. دلوقتي هنبدأ نفك المسامير بتاعة الحلة اللي احنا شايفينها داير ما يدور دي في الحلة كلها. تمام. بيبقى 10 او مفتاح 10. هفكها وارجع لكم تاني لان بتاخد وقت طويل شوية. ملاش لازم نضيع الفيديو يعني في فك مسامير. دلوقتي فاضل معايا مسمار واحد اهو. كده المسامير كلها تمام، فكت من الحلة كلها. هبدأ بعد كده اسحب الحلة عشان افصلها عن الجزء الخلفي. افصل الجزء الامامي عن الجزء الخلفي.
زي ما احنا شايفين كده النصين اتفصلوا عن بعض. بالراحة بطلع الامامي ده ابعده عن مكان شغلي علشان خاطر ما يحصلش مشكلة او تتكسر التقل بتاع الغسالة ما يتكسرش. وابدأ بعد كده اطلع الحلة الستانلس ستيل من الجزء الخلفي علشان اقدر بعد كده اشوف البلي. ببدأ ان انا بالمسمار بتاع الفك اهو، بالشاكوش بطلع الحلة الستانلس. بتبقى قافشة خالص يا جماعة بسبب ان هم سابوها فترة طويلة. تمام. هي بدأت تفك معايا، فكت معايا اهو. هفك المسمار دلوقتي واعدل الحلة واطلع الحلة الستانلس. اهي زي ما احنا شايفين طلعت معايا. تمام. بنبص على الاكس يا جماعة، لو الاكس فيه تآكل او في اي مشكلة بنغير الصليبة او بنظبط الدنيا، بنصنفر الاكس بنشوف فيه ايه لو الاكس فيه مشكلة. دلوقتي ده الأولسيل اللي هو منع التسريب، اللي بيمنع تسريب المية انها بتنزل بعد كده على البلي. تمام. شايفين المنظر عامل ازاي؟ في صدى وتآكل يعني الحالة صعبة خالص يعني. بنضف حواليه بالراحة كده من كتر الصدى علشان خاطر اعرف اطلع البلي. بعد كده بجيب الادوات بتاعتي اللي انا اطلع بيها البلي، الشاكوش ومفك او شاكوش وازميل. واطلع البلي اللي هو اللي تحت الاول. تمام. زي ما احنا شايفين كده، واحدة واحدة، مرة يمين مرة شمال، مرة يمين مرة شمال، بيبدأ البلي ان هو يطلع معانا ان شاء الله بكل سهولة، واحيانا بكل صعوبة برضو. أو زي ما احنا شايفين مرة يمين مرة شمال. كده البلية طلع معايا اهو. البلية الخلفية دي كده البلية الخلفية، زي ما احنا شايفين منظرها بايظ خالص. بقلب الحلة واطلع البلية الامامية. برضو نفس النظام بتاع الناحية التانية، بيكون الفك خبطة يمين خبطة شمال، مش كله في اتجاه واحد عشان ما تتحشرش وممكن ما تطلعش خالص. حد نسي يا جماعة يعمل اشتراك في القناة ولا ايه؟ اللي نسي الزرار تحت يضغط عليه ويعمل لايك للفيديو.
واخيرا البلي طلع معايا اهو. تمام. كان صعب خالص المرة دي يعني، مش عايز يطلع خالص. دلوقتي هنحط شحم مكان البلي علشان البلي ينزل معايا بسهولة. البلية الجديدة اهي زي ما احنا شايفين. حطها في مكانها وواحدة واحدة بننزلها. سامحوني يا جماعة لو في مشكلة في التصوير. كده البلية بدأت تنزل في مكانها اهو، برضو زي ما فكيناها، واحدة يمين وواحدة شمال نفس النظام، يمين في شمال وكده لغاية ما تنزل معايا تحت خالص. واجيب اي حاجة تساعدني، بس ما يفضل ما تكونش حاجة حادة علشان ما تخبطش خبطة على البلية تروح مبوظ البلية الجديدة. يعني اي حاجة تكون مفرودة من تحت بحيث انها توزع الخبطة. وبفضل انزل فيها لغاية ما خلاص ما فيش مكان تنزل تاني يعني. بالسنس كده والاحساس بتلاقي ما عادش فيه نزول تاني خلاص يعني. وصلت لمستوى خلاص ما عادش فيه نزول.
دلوقتي بنركب البلية الخلفية، برضو بنحط شحم عشان تسهل معانا نزول البلية. تمام، زي ما عملنا في البلية اللي فاتت بالظبط. يمين في شمال برضو كده لغاية ما تنزل معايا. ويفضل ابعد عن منتصف البلية خالص، يكون الشغل بتاعي كله على الجناب او حرف البلية، هو ده اللي بيكون متين ويتحمل معايا الخبط. لكن لو خبطت في النص ممكن البلية تبوظ خالص. لغاية ما تنزل معايا برضو للمستوى اللي هو ما ينفعش تنزل فيه اكتر من كده. يبقى كده احنا ركبنا البلية تمام التمام. خلاص وقف. نركب الحلة دلوقتي الاستانلس، ما هو زي ما احنا شايفين. وبعد كده بنحط النص الامامي. نشوف الحل تمام، بتلف معانا تمام. نحط النص الامامي. طبعا زي ما احنا شايفين كده في مكان للسخان، مكان للهيتر بيبيت فيه، فبيكون المكان ده بتأكد ان هو داخل جواه الهيتر، والفتحات قصاد بعضها عشان ما نغلطش ونرجع نفك تاني. لو تمام بعد كده بنبدأ ان احنا نربط المسامير بتاعة الحلة كلها. اللي لسه ما اشتركش يا جماعة يشترك من فضلكم، من فضلكم. لو محمد رمضان كان زمان عندي مليون مشترك.
بعد كده بركب الموتور، الجزء الثابت زي ما احنا شايفين كده مكان السوكيتات قصاد الهيتر. تمام. لو حبينا نعكسهم زي ما احنا شايفين كده هتركب عادي، بس السوكيت شوفوا شكله هيكون فين. بس زي ما احنا نبهنا في الاول واحنا بنفك، نبقى شايفين احنا بنفك ازاي عشان نركب تاني في نفس المكان. بنركب المسامير اهي. نقرط على المسامير بتاعتنا كلها كويس. ودايما يا جماعة ناخد بالنا، نحاول بقدر الامكان ما نغلطش، لان الغلطة هتكلفنا كتير قوي. ازاي؟ انا بعد ما خلصت واشتغلت وقفلت وربطت، وممكن اكون ركبت الحلة في مكانها، وفاجئ ان انا نسيت حاجة او غلطت في حاجة، فهرجع اعيد كل اللي فات ده تاني. فمن الاول كده بالراحة، واحدة واحدة، واركز في اللي انا بعمله علشان ما تحصلش اي اخطاء. كده معايا المسامير كلها ركبت تمام التمام. بركب بعد كده السوكيتات بتاعة الموتور. بنركب السوكيت اهو. والسوكيتين دول يا جماعة عندنا واحد للموتور وواحد للتاكو، اللي هو التاكو ده اللي هو بيحس بالدوران، نشوف الدوران مظبوط ولا لا. اسمه حساس سرعات. التاكو ده اسمه حساس سرعات. بعد كده بنركب العضو المتحرك. العضو المتحرك ده يا جماعة اللي هو بيلف وبياخد معاه الحلة، لأن الأكس بتاع الحلة مشرشر. فلما بيتولد مجال بين العضو الثابت والعضو المتحرك يولد حركة، يقوم العضو المتحرك ده هو اللي يلف الحلة. بنربط معانا المسمار بتاع الموتور كويس. تمام. زي ما احنا شايفين كده. خلصنا كل حاجة كده، كله تمام التمام. بنراجع الحلة مكانها تاني. الحلة تقيلة جدا يا جماعة، عشان محدش يعني ما يكونش عنده فكرة او خبرة يحاول يتعامل معاها لوحده. حلة تقيلة جدا جدا يعني. شايفين القطعتين السود دول تقل، دول عاملين وزن وحمل الحلة يعني فوق ما تتخيلوا. بنعلق السوست الاول أو زي ما احنا شايفين كده، واحدة واحدة نعلق السوستة
اليمين، وبعد كده السوستة الشمال. تمام. عشان تسهل علينا بعد كده تركيب المساعدين والوصلات. بركب الخرطوم بتاع الليفل ده، حساس مستوى المية، ده اللي بيدي الإشارة للكارتة إن الغسالة أخدت المية الكفاية بتاعتها، أو عند الطرد الغسالة طردت المية كلها من الحلة. وأركب بعد كده وصلة الطرمبة، وأركب بعد كده المساعدين واحد تلو الآخر. كده أنا ركبت المساعدين وركبت الوصلات. فاضل معايا السوكيتات بتاعة الهيتر. بوصل الهيتر، ادي واحد وادي التاني، واللي في النص يا جماعة ده اسمه حساس الحرارة. ده اللي بيحس ان الهيتر سخن لدرجة حرارة 50 60، اخد كفايته يعني، عشان يفصل بعد كده الكارتة. قفلت الوش وقفلت السقف بتاع الغسالة، وهنشوف دلوقتي الفرق. يعني فاكرين لما جربنا الغسالة كده، شايفين مفيش بوش، الحلة ما تتحركش معايا، دي حركة الحلة كاملة بالكاوتشة، والصوت تمام التمام. يا ريت اللي لسه ما اشتركش وشايف ان احنا تعبنا وشايف ان هو استفاد يشترك معانا في القناة ويعمل لايك للفيديو.